اهلا وسهلا ومرحبا. صح جبنا لكم هذه. ايه لكم اروح، هات اروح. هو قال احنا ما قلناش، تبعوا معايا. الله يبارك، كروسه ما شاء الله جديدة double. ها دخل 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 ولا قاريها برا. ها بيعين السيد راه الاخضر، شوفوا وراه. كروسه جديدة. عزيزي المشاهد، سيارة جهدها وجهد حالها. كاش واحد يقضي بها صوالحو مولاها ثاني. ها اخزر ليا، شوف دير استعداد، ربي يحفظك ان شاء الله. قال لكم قول لي واش فيها سبيقه، واش فيها ضرب، واش فيها؟ ما فيها لا سبيقه لا. كريسه جهده وجهد حالها. ايه جهدها وجهد حالها. ايوا اصبر، شوف حل، تشوف الباب، الباب يتفتح، بغيت يتفتح. البيبان يستكروا، كلش بقى كلش بقى لا كلش مش بال télécommande كلش. يا ربي. لا cinquième ولا quatrième، سهلة بالحبيب سهلة. هذاني قا صور للشيخ ونوريك له. راني نصور في الشيخ، ها هاي مريقله الله يبارك. شوف ها انسان ثاني زين مولاها، قام ينقيش برك، هو راه قال له بها عنده برا شوي، هات على برا عنده صرعوا فدايره، قال الخدامة برك، هذا راه قال الخدام يسوق فيه. والسيد راه مولا رزق لاباس عليه، راه الرزق، راه البحيرة، راه الدجاج، راه الحية برا، عنده القلم، عنده الجمال، وعنده لاباس عليه. شنو هذه دايرة؟ قال البريكو تاع الخدام، هو عنده واحدة اخت هذه، وهذه شنو قاية عمر بها الغاز وسحب فيها برا. قسم سهلة حبيبي، يا سهلة برا الزين، الله يحفظك خوي. يا خيرك يا رب. راها تواسي ولا خربطها بالسلك مليح زين الله يبارك. هو قال احنا ما قلناش، وسمحوا لنا على كل حال، ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم انا نصور اللي نلقاها نصورها، وانتم عزيزي المشاهد قادر تليق به قادر ما تليقش به. اروح ليا لهم، هات لي النامرو. شحال سومت هذه قبل؟ شحال سومت هذه؟ عطاو لي 15. 15 ياسر حبيبي والله، عطاو لي 15 والله ياسر. هذه حلاوتها 5 6. المهم اروح اروح ليهم، اروح تراك عبد زين والشاهد ما علم كبرها. قول لي عن نمرو، قول نمرو شحال؟ نمرو تاعي اي 07 07 90 90 79 90 ولا 79؟ 90 90 07 90 79 79 11 33 كذا صح. 07 90 79 33 11 11 33. إيه؟ ربي يحفظكم ان شاء الله. وسموه عيسى. عيسى، هذا يسموه سي عيسى. عيطوا له قولوا له الكروسه واللي حوسي بدا قال لكم بحاجة ما خير. وهذا راه دايرها قل شوية، تبارك الله ما خلف الله، دايرها قل راعي برك يسوق، هو راه لاباس عليه، راه عنده الاخرى ال double cabine عنده لاباس عليه. المهم يا عيسى 15 ياسر حبيبي، دابا راسك. المهم ربي يحفظكم ان شاء الله. كاش حاجة اتصلوا بينا. اي السلام عليكم عيسى، تحياتي ليك، تراك راجل زين.